بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وصحبه ومن والاه. قناة أبو رنيم المغربي كترحب بكم في فيديو جديد اللي من خلاله غنحاولوا نسلطوا الضوء على اللوجيسيال اللي خاص بلي بارا فارماسي. إذا أول حاجة كما تعودنا عليها هي لابارتي اللي كنتكونيكطاو فيها، كندخلو لو مود باس ديالنا. هذه هي المنيو اللي عند لادمينستراتور، اللي عند السيد اللي خدام بهذا اللوجيسيال. هذه هي المنيو اللي غنتعرفوا عليها بشكل تفصيلي. كاين اول حاجه هي لا جيستيون دي ستوك. لا جيستيون دي ستوك فيها لا كونسلطاسيون دي ستوك، الميزاجور دي ستوك، ولا السورتي كونفرير، لونطري كونفرير، كونسلتي لي كونفرير. دونك كونسلتي لي ستوك هي نشوفو ستوك شنو عندنا، الميزاجور الا بغينا نزيدو اولا نقصو اولا نعدلو شي برودوي عندنا. سورتي كونفرير الا بغينا مثلا عندنا كانوا دي دو بارافارماسي بغينا نهزو دي برودوي من هنا ونديوهم من هنايا بلا ما يزيدو لنا في لي ستاتيستيك، حيت ماشي بعناهم يلاه ديناهم لبلاصه اخرى. لونطري العكس ديالها، يعني جاونا شي برودوي اخرين كونسلتيه لي كونفرير. هنا كنشوفو مثلا لي كونفرير اللي دوزنا. كاينه لا بون دو ليفريزون نوفو بال، يعني مثلا بغينا نديرو واحد نوفو بون دو ليفريزون، هنا كونسلتي يعني نشوفوها، هنا نموديفيوها غلطنا في شي حاجه ولا هادي. هنا روتور بال، يعني مثلا شي حاجه سميتو غلطنا فيها مثلا وبغينا نعاودو نصايبوها ونقادوها من جديد، كنشوفوها هنا. هنا ستاتيستيك بار كليون، هنا كنعزلو واحد لي دات وكنشوفو شنو هما لي كليون اللي خدامين معنا بزاف، الشيفر ديالهم. كاين ستاتيستيك كنشوفو المبيعات ديالنا في واحد المده معينه، يعني كنختاروا المده وكيعطينا يعني شحال ديال الشيفر وشحال ديال لو بينيفيسي، يعني شحال الربح اللي ربحنا في ديك المده. لا ميور فون تنشوفو شنو هما لي زارتيكل اللي كيتباعوا لنا بزاف واحد المده معينه، والشيفر بار كليون. كاين بون دافوار. بون دافوار بيان سور من السميه ديالو راه باين، هو انه مثلا شي حاجه بعناها وردها لنا سميتو ردها لنا الكليون، كنعطيوه واحد لو بون دافوار بالنسبه للناس اللي كيبغيو انجستيف. دونك هنايا نموديفيوه، هنا كونسلتيو كنشوفو لي بون دافوار في واحد المده معينه. هنا لو بون دو روتور، لو بون دو روتور العكس، مثلا حنا شرينا من عند شي سوسيتي شي حاجه شي فورنيسور ديالنا وما كانش داك البرودوي داكشي اللي بغينا ماشي هو هذاك، كنديرو له ان بون دو روتور باش كيبقى عندنا اون تراسابيليتي او نيفو دو السيستم ديالنا. كاين دوفي، مثلا جات شي شركه وبغات ان نعطيوها يعني دوموند دو بري، طلبات لنا دوموند دو بري كنعطيوها ان دوفي. وهنايا باش مثلا كتسهل علينا الخدمه، مثلا عطينا الدوفي ديالنا، جا السيد قال لنا صافي سي بون عطوني لا بون دو ليفريزون، كنديرو كونفيرتير دوفي باش اوتوماتيكمون كيرجع لنا سو فورم دو بون دو ليفريزون. سي با لا بين مثلا الا كنا مسيزين 20 او 30 برودوي نعاودو عاوتاني من جديد نسميتو نعاودو يعني نسيزيوهم، كنديرو كونفيرتير دوفي وكيخرج لنا سو فورم دو بون دو ليفريزون. كاين الكوموند، بيان سور الكوموند راه باينه شنو هي. كاين افيكتوي اون كوموند، مثلا بحال دابا بغينا نديرو كوموند موديفي غلطنا في شي حاجه مثلا كدا نقدروا نموديفيوها. كونسلتي لي كوموند نشوفو سويفي دي كوموند، يعني مثلا باش نعرفوا لي كوموند اللي صايبناهم واش وصلنا بهم كاملين ولا مازال. كاين لي فاكتور، لي فاكتور فاكتور ان بون ليفريزون، يعني كنصايب واحد لو بون ليفريزون ومن بعد الا بغينا نفاكتوريوه يعني نردوه سو فورم دو فاكتور. هنايا كنكونسلتيو كنشوفو لي فاكتور ديالنا. لا جيستيون دي فامي هما مثلا لي كاتيجوري ديال لي زارتيكل اللي عندنا هنايا. كاين عاوتاني لا جيستيون دي فورنيسور، كندخلو فيهم لا ليست ديال لي فورنيسور ديالنا، ولا جيستيون دي كليون. وكاينه كاتيجوري دي كليون، هاد كاتيجوري دي كليون كتكون في لي كليون هنا. مثلا هنا كنلقاو لا كاتيجوري ديال هاد لي كليون هذا. مثلا باش كنديرو في هاد الكاتيجوري كنديرو فيها مثلا واش هاد السيد كيخلص واش ما كيخلص، باش ملي كندخلو لافيش ديالو كيطلب لنا واحد البون ليفريزون كتكون عندنا اون تراسابيليتي تما. كاين لا جيستيون دي كونط، هنا يمكننا نموديفيو المود باس، نسوبريميو ان كونط شي واحد مابقاش خدام معنا، ناجوتيو ان يوتيليزاتور شي واحد عاد دخل جديد. هنا لا جيستيون دي كريدي، لا جيستيون دي كريدي فيها جوج د الحوايج. الحاجه الاولى هي
لي كريدي اللي كنعطيو حنا والحاجه الثانيه هي لي كريدي اللي عندنا مع لي فورنيسور. دونك الحاجه اللي كنعطيو هنايا كنكونسلتيو لا سيتوياسيون، يعني مثلا كنعزلو ان كليون كنشوفو مثلا شحال كنتسالوه واحد المده معينه، بيان سور نقدروا نامبريميوه. كاين ريغلومون بي ال، مثلا البي ال في الاخر النهار كنشوفوا شنو اللي تريقل وشنو اللي مازال مثلا بحال دابا خصو عاد يخلصنا فيه. كاين لا ميم شوز بالنسبه للفورنيسور، يعني تكونسلتي لا سيتوياسيون فورنيسور، كتشوف الفورنيسور شحال كيتسالك، ولا بغيتي مثلا شي حاجه عطيتيها له كتقيدها هنا باش تبقى عندك اون تراسابيليتي. لا جيستيون دي سوي، لا جيستيون دي سوي شنو هي مثلا كنقولوا له مثلا كنكونوا مدخلين في لافيش برودوي، هي ان هذا البرودوي هذا من يوصل لخمسه مثلا علمنا كل برودوي شحال كنديروه فيه. كاين مثلا اللي كنديرو 5، كاين اللي كنديرو 6، كاين اللي كنديرو 2، باش مثلا هنا ملي كندخلو لا جيستيون دي سي كيقولنا ها لي برودوي اللي خاصكم تجيبوهم. كاين امبرسيون، لامبرسيون اللي مثلا بغينا امبريميو شي بون ليفريزون، شي فاكتور، شي بون دو كوموند، شي دوفي، شي بون دافوار، وهاد جورني بال، هاد جورني بال باش كنعرفو مثلا في واحد المده معينه اشنو هما لي بال اللي خدمنا بهم، كتدخل في فورم دين جورني. Quand c'est la présentation générale sur le logiciel, bien sûr, si vous avez des questions ou bien des modifications, des بغيتو شي حاجه تزاد، شي حاجه تنقص، شي حاجه ما كتخدموش بها، شي حاجه باغيين تخدموا بها، كنبقاو راه اشارتكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.